السلام عليكم. النهارده بقى جايبه لكم طريقه خبز بدقيق الحبه الكامله او الدقيق البني. طبعا معروف ان هو صحي اكتر من الدقيق الابيض. هنعرف ازاي نعمله يكون هش وخفيف وطري، طعمه بجد تحفه. مش هتفرقوه عن اللي بالدقيق الابيض. كمان يا جماعه نخلي بالنا ان اللي بيتباع في الافران بره اللي بيكون بني غامق ده مش طبيعي، ده بيبقى لون صناعي. تعالوا نبتدي على طول ونشوف المكونات وطريقه التحضير. عندي هنا المقادير بكوب معياري 250 ملي. ممكن ناخد سكرين شوت للمقادير بتاعتنا، كمان هنلاقي المقادير بتاعتنا تحت في صندوق الوصف. في البولة اللي هنعجن فيها هنضيف الحليب مع الخميرة والملح. ممكن لو مش حابين ان انتوا تحطوا حليب ممكن تحطوا مية. كمان العسل الابيض طبعا هو صحي اكتر، لكن لو مش متوفر عسل ابيض ممكن نستبدله بمعلقتين كبار من السكر. الزبدة بتاعتنا تكون سايحة، تكون دافية مش سخنة، وهنقلب كل المكونات مع بعض. لو مش مجربين الخميرة بتاعتكم قبل كده هتسيبوا الخليط ده لمدة حوالي 10 دقايق كاختبار للخميرة. انا مجربة الخميرة بتاعتي وعارفة ان هي شغالة كويس، فانا هضيف على طول الدقيق بتاعي مع دقيق الشوفان والبيكنج باودر. كمان لو مش متوفر عندكم دقيق الشوفان ممكن تستبدلوه بكل المقدار يكون الدقيق الحبة الكاملة. العجينة بتاعتنا بتبقى طرية بالشكل ده، مش مطاطية زي الدقيق الأبيض، بتكون ناشفة شوية بالشكل ده كده. كده العجينة بتاعتنا مظبوطة. هحطها في البولة بتاعتي وهغطيها بستريتش واسيبها لمدة حوالي ساعة أو ساعة ونص تخمر على حسب الجو بتاعنا. المهم ان هي تتضاعف في الحجم بتاعها. وده كده شكل العجينة بتاعتي بعد ما خمرت. هنلاحظ ان الوش بتاعها بيبقى ناشف شوية، وده حاجة طبيعية للدقيق البني. هاخد بقى العجينة بتاعتي هطلع منها كل الهواء، وهبتدي ان انا اعملها رول كده وهقطعها حوالي 10 قطع. طبعا الحجم ممكن تتحكموا فيه زي ما انتوا عايزين، ممكن تقطعوها قطع اصغر من كده او اكبر زي ما تحبوا. ده الحجم اللي انا هعمله. هنبطط كل قطعة، نخرج من العجين اي هواء ونكور القطع بالشكل ده كده. هعمل كل الكمية بتاعتي، وبعدين هنكون بقى مجهزين عندنا صاج يكون مفروش ورق زبدة، وهنرص فيه قطع الخبز بتاعنا. نسيب مسافة ما بين كل قطعة والتانية لأنها تتضاعف كمان مرة بعد ما تخمر تاني. هجهز عندي بيضة، ممكن تحطوا عليها رشة من الفانيليا، وهندهن بيها الوش بتاعنا بالشكل ده كده. مهم ان احنا ندهن الوش مباشرة بعد التقطيع، يعني ما نسيبوش يخمر وبعدين ندهنه بالبيض، لا احنا هندهنه بالبيض مباشرة، لان العجينة بتاعتنا الوش بتاعها هينشف بسرعة. الدقيق ده الوش بتاعه بينشف بسرعة، فلو نشف معانا وابتدى انه يخمر هتلاقوا ان هو شقق. فيفضل ان انتوا كترطيب للوش بتاعه ان احنا نحط البيض، وبعدين هنحط بقى نرش سمسم مع حبة البركة زي ما تحبوا. ممكن تعملوه سادة من غير سمسم. وبعدين هسيبه كمان حوالي تلت ساعة يخمر. وده كده شكل الخبز بتاعي بعد ما خمر للمرة التانية. هندخله بقى الفرن على درجة حرارة 180 الرف الوسط لمدة حوالي ربع ساعة، وهنشغل الشواية لمدة دقيقة أو دقيقتين لتحمير الوش. الفرن بتاعي يكون شغال قبل الخبز بربع ساعة. وده كده شكل الخبز بتاعي بعد ما استوى. اول ما نطلعه من الفرن وهو سخن نكون مجهزين معلقة كبيرة من الزبدة، نكون مسيحينها وندهن بيها الوش. هيدي طراوة حلوة جدا ولمعة وشكله وريحته هتبقى احلى. هنسيبه يبرد تماما في درجة حرارة الغرفة، وبعدين نحفظه في اكياس ونحفظه في الفريزر. نطلعه ونسخنه في الميكروويف قبل التقديم مباشرة، هيبقى زي الفريش بالظبط. جربوا الطريقة دي هتعجبكم جدا جدا. بالهنا والشفا مقدما، والسلام عليكم.